عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير وفي نعمة، ان شاء الله اياماتكم اسعد الايامات. اول ما نبداو الفيديو نتاعنا حبيبات قلبي ما ننساوش نصليو على الهادي المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما تشوفوا الفيديو اليوم بديت فيه بفطاير الصباح. اليوم تسميو عاد يا حبيبات قلبي مع شكون باش نفطر اليوم؟ جو عالمي على الصباح ياك يا ربي. كلمت امي قلت لها فاش تعمل؟ قالت لي بناتي والله ما زلت راني متكيه، لا قضيت شيء لا عملت حتى شيء. قلت لها تعرفش كيفاه، هز روحك ويجي، احنا بيناتناش برشا، معنا بيناتنا حومتين هكاك مش برشا. قلت لها هز روحك ويجيني راني باش نموت، ظهري في حاله، راني مريضه، راني في حاله ما نجمش نتحرك. منتي ومية نلقاها قدامي فميكا، ممكن مازالت ما كملتش التليفون، مساكنه تلبس سقطك الجبة فوق منها تجي مساكنه تجري. وقت اللي شافتني تلقاني لاباس عليك هكا تدور، قلت لها بالعاني عليك باش تجي نفطروا مع بعضنا. قالت لي بدات عاد ما نحكي لكمش هكا الكلام الاخر الكل ليك. قالت لي انا المهبوله اللي نجيك، انا البي، انا اللي عليا، انا مخليه داري هكا تحوس وجايتك نجري. قالت لي المرة الجاية حتى تبدا بالحق مريضه نقول لا بالعاني ما تكذب عليا ما نجيش. وكا جات فطرنا فطور الصباح، عملنا الضحكة يا البنات، شو نحكي لكم بالله العظيم نضحكوا هكاك من الاعماق، نتفكروا في بابا الله يرحمه، نتفكروا في اختي ربي يأمنها، نتفكروا في رواحنا، والله في رواحنا ما نجبدوا في حتى حد، اما نحكيو في الطرايف اللي صارت لنا بين بعضنا وتعدى الجو ما نحكي لكمش. هاي عاد الجملة ولات جواج فين؟ ريتها غايبة حط بيها حليب. صحيح. هذا ميس فاقسية والمبلية والحمامية يعمل بالواي بيضاء سوداء. بعد خمس ما عادش. كنت غدوة شو باش تعمل؟ انت مازال عندك كمان ولا ما عادش؟ مرة كانت خلطة على ماتها شو ما سميت النوع جابت الطرف، كانت خلطة على قصيرة جابت. شو عملوا؟ نعم حتى دقيقة جتني في بالي حلفت عليها. احنا صف التليفون. مش نعرف. اليوم نعناع وتابل وفاجل وفليت غدير وثوم. نعناع. خليت لكم هكاك شوية صوت وصوره ضحك على جو وعلى تفكرنا بابا الله يرحمه، برشا طرايف والله العظيم، الواحد يقعد يسترجع هكا في برشا حاجات صارت لنا ومحلاهم. نجبدو كان في رواحنا، ما نجبدو حتى حد كان في رواحنا، ما اصلا ما عندناش حاجة هكا باش الواحد يجبد منا ولا منا بخلاف رواحنا. هكا هو البنات كما نفطر، ممكن الفطيره هذاك ممكن قعدنا فيه يجي ساعة ونص ساعتين ونحن هر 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 هكا وتعدى النهار ما فقناش به. عملت كعبه عظم، 4 كعبات عظم، عملت معجون، عندي شوية فريش شوية شامية، حطيت صحين حلو، هي حبت قهوة حليب انا حبيت قهوة كحلة، شربناهم وقمت على روحي. البنات باش نوريكم هنا حاجة، عندي المنشر كل الصيف يلزمني نغطيه من فوق، على عندنا بار البلايص اللي نسكن فيها برشا ناموس، لذا انا كل شباك كل تركينه انا نمشي نعمل بال moustiquaire هذيك نغطي الشبيبكات الكليكه. المنشر عندي ال bâche هذايا والله جابهولي، عندي خويا حداد يعمل فيك البيشان هذاكم نتاع التندات والكوليكا، والله جابهولي هو في بالنا باش نغطيو به الكرهبه، منها قال لي راجلي لا ما يجيش نتاع الكرهبه، قلت له نغطي به المنشر. هكا باش نوريكم الساعة ولدي هو ركبهولي، عمل لي ال partie من غادي ما حبنيش نصور، تنشوف نوريكم بعد لي كيفاش هكا كمل محلاه، فيهم هاك الحلق هذوكا باش نربطوا بهم من فوق. المهم نغطيو بهم السقف الفوقاني البنات كيف ما شفتوا هكاكا المنشر كله مش يتغطى الكوليكا، باش على الاقل كيف نحط عندي كدكاكن اللي فوق في المنشر غاديكا ما عادش برشا شفتوهم، باش نحط عليهم جراري وتولي كالقعده هكا عالبي نقعدوا فيها. محلاها بعدنا كما تشوفوا كيفاش النتيجة تهبل على الاخر. لما حالة غطيت المنشر وركحت الامور من فوق كيف ما شفتوا ولا مظلل، اما نسيت ما صورتكمش. ان شاء الله الفيديو نتاع غدوه نصور لكم كيفاش الفوقاني. من بعد ما كملت نسيت روحي اللي انا شبيني، قلت نعمل في المونتاج وقلت نسيت ما صورتش اللقطة الفوقانيه. من بعد ما كمل الله غالب، غدوه بحول الله نوريكم. السقف كيفاش ولا. غاديك كيف ما شفتوا عندي كتكيكنات هذوكا مشيت لميتهم بالسبركه. عندي جريريات هذوكا fleuri لما حالة تاك وقت ربيع، قلت هيا خليني نحطهم وقتي، نحب نشري لهم البنات. والله مشيت صمتهم المرة اللي فاتت في نهار الأحد في السوق، المترو على 5000 فرنك، فما 6000 فرنك، قماشاتهم الزرق فيهم بيبان نتاع مصور فيهم بيبان سيدي بوسعيد. هي تنقي منهم، انا قلت ناخذهم اخر السوق خاطر ما في الممشى نتاع اخر السوق. كملت قضيت وركحت اموري، فما حاجات خذيتهم لبنتي. مش نسيت، استعجلني راجلي هيا ما عادش بكري، وليت قلت هي تو الاسبوع الجاي ناخذ منهم، ان شاء الله لحد الجاي ناخذ منهم. لما حال حطيت لهم وقتي الجريري ال fleuri هذوك الغلافات ال fleuri. زاد والله محلاهم حتى هما كيك، حتى كيف تخرجي قال لي محلاهم مزيانين على الاخر. حطيت لهم هكا الكوسانات هذوك الموف والمخده l'orangé هذيك. عندك المحابس هذوما مزيانين. نحب نشري زاده برشا نباتات هكا نحطهم ندورهم على جناب منا ومنا هكا تولي منظر حلو برشا، على شوية خضار على قاعدة فميكا. محلاها نتاع شوية هكا الواحد يقعد فيها نتاع فطير الصباح الواحد يقعد فميكا. والله زاد ولادي تعرف كي عجبتهم القعدة وكل ال bâche الفوقاني، مش bâche هو على القماش معناها كل نتاع تندات. يدخل هواء ويدخل كل شيء، اما مش اللي يغطغط الدنيا هكا يسخنها، معناها يدخل الهواء، قماش هو الفوقاني المفيد به. عاد ولادي عجبتهم هكاك مروحة، وعلى نهاية الطقس نهارتها مش مسكة وربيعي موجات مروحة تهبل، قيلوا فيها قعدوا فيها محلاها، كسروا القلوب زادة ركشة فيها تهبل تهبل. غادي كان مسحتها المرة الأولى، كملت المسحة الثانية. عندي زادة الطاولة هذه نتاع البحر ال orangé هذيك باش نحطها، نحط فوق منها ال nappe نتاعها وكا هو محلاها شرها تهبل. قلت على الأقل هكا حاجة جديدة الواحد يزينا من الصالة وبيت القعاد والبيوت والحيوط هكا، خلينا نطلعوا شوية طريف البر. شوفوا محلاه والله، شخت عليها عاملة جو عليها مش normal. عندك اللي حطيتها هذاك سطل راهو الاخضر هذاك، ولدي زرع فيها كل مش حبقة شنيا قرنفل وكا هو حطيت هذيك. وحطيت فما في الشباك زاد نبتة مع للزينة، هي تشوفها في الشباك مزينها. هذه النتيجة الأخرانية كيف ما شفتوا محلاها ضاوية نظيفة تشره. أما خسارة ما صورتش ال bâche الفوقاني، سامحوني. إن شاء الله الفيديو غدوة إن شاء الله هكا نصور لكم. هذه النبتة ما عرفتش اسمها هكا للزينة محطوطة فميكا. قلت هكا نكمل نشري محابس اخرين باش نكمل نزين بهم المنشر ونعمل هكا فازات جدد ما نعرف شنو ما. اما انتم كان عندكم افكار شنو نزيد وشنو نضيف هاكا كتبوا لي في التعليقات شنو نزيد، ماش هكا اعطوني افكار هكا نعول عليكم في الامور هذيا، شوفوا لي شنو نزيد فك المنشر. هذه القاعدة نتاعنا ان شاء الله تعجبكم. به البنات باش نعمل شوية شربه مفوره كما شفتوا. عندي حطيت راس بصل قصيته جويد، راس بصل صغير قصيته جويد، شوية زيت، طماطم، فلفل مرحي، كركم، تابلو كروية، شوية ملح وثوم. شكشكتهم بالباهي، حطيت اللحم يتشكشكوا مع شوية ماء زاد. انا نحط كل شيء في البارد ونحط معاهم شوية ماء، بعد اللي يتقلاو شوية هكاك في هذوما الكل من بعد نمرق البنات. برشا لقطات زاد نسيت ما صورتهمش، مثلا كيما فورت ولا محل عملت معكم برشا انا الشوربة المفوره، قلت روس الشوربة كيفاش نحط الشوربة في شقايله، ندهنها نسحمها بشوية زيت، نخلطها بالباهي، من بعد تالي نعمل التفوره الاولانية بالزيت، من بعد تالي نبدا نمرق ونحط في الكسكاس، معناها من غير نحط في الشقاله، نمرق ونحط، نمرق ونحط 3 4 مرات لين تطيب الكعبة نتاع نمرق بالصوص نتاع اللي طيبتها اللوطانيه لين تطيب الشوربة نتاعي والا الرز نتاعي. هكاك الطريقة نتاعي في الرز والا في الشوربة. بحكم زاد راجلي اليوم صايم هو وولدي، انا وبنتي وولدي لؤي فاطرين اليوم. راجلي وولدي قصي وراجلي صايمين اليوم، نعملهم فيه شوية شوربة. شوربة الشعير هاكا من هنا حطيت كالعادة في التفويحه نتاعي كل شيء في البارد ونمرق البنات. هكا هنا باش نمشي نعمل في شوية سلطة. عندي شوية فقوس، عندي طماطم، راس بصل، شوية سفناريا. ثم مشيت مرة ضيفه في دار شكون يا اخي، عملت اللي مشيت لها عملت سليطه بالحق يا البنات، بنينه بنينه. وفيها حاجة اول مرة نشوفها في سلطة. تشوفوا من بعد لي شنو هي الحاجة اللي هكا حطيتها، قلت لي خلينا نجربها انا، عجبتني الحق نتاع ربي بنينه حتى كيف حطيتها وكل شيء راجلي عجبته، ولادي قال لي ماما محلاها. غادي كيما تشوفوا حطيت الفقوس هكا، قصيته هكا على طول هكا، معناها سيور سيور، بعدين نقص الكل مع بعض، مش معناها بالراس بالراس، هكاك تجيني اسهل انا. شوفوا كيفاش سيور سيور هكاك، ونقص الكل مع بعضه. عندي زادك الطماطم كيما شفتوا، البصل مش عندي شوية زوز رصص في الناري هكا باش نبرشهم بالبراشه. غاديك ايدي نحسيها وجات السكينة الحمراء مش ماضي، جبتك السكينة الكبيرة هكا باش نقص بها. لهنا عندي شوية معدنوس هكا باش نزيد نحطهم معاها. بالحق نموت على حاجة اسمها سلطة، انا في الماكلة الكل نموت على حاجة اسمها سلطة بجميع انواعها، المسموطه، المفوره، المقصوصه، الخضراء، الطايبه، اي سلطة نحبها نموت عليها. هكا حطيت كله مع بعضه فم هز باش ننظف هكا الرخامه كل الجناب هذوك ننظفها. الواحد باش يطيب ولا يقضي على نظافة، الواحد يحس هكا نفسيته مرتاحة. عندي شوية نعناع اخضر البنات، زاده شيحت النعناع، تشوفوا طريقتي زاده عملت فيديو هكا كيفاش باش نجفف النعناع، الفيديو ان شاء الله الايامات الجاية نوريكم كيفاش عملت. باش فوحت بعد ما حطيت النعناع قصيته شوية، حطيت شوية خل وشوية ملح، باش نحط شوية زيت زيتونه زاده ونخلط. باهي البنات، هاو شنو حطت المراة اللي مشيت لها كمضيفه عندها، شنو حطت؟ حطت جلجلة مع السلاطه. يا البنات بالحق جربوها وتفكروني، بالحق بنينه بنينه. قلت لها كيفاش يا تقوى يجي فيها؟ قالت لي يجي فيها، وفعلا بنينه، وجربتها وذقتها عندها وعملتها عندي، بالحق بنينه. وحطيت الشربه في الصحيفات، حطيت السلايطه غاديكا، الشربه المفوره زاده كيف كيف. الفيديو لليوم فين ان شاء الله يكون عجبكم. اللي اول مرة يشوف القناة يشترك ويفعل الجرس باش يوصل كل جديد. تعليق حلو تشجعوني به، ما تنساوش هكا الجامات بارطاجيو لحبابكم وصحابكم. ما بقى لي كنقول لكم دمتم في رعاية الله، الى اللقاء في الفيديو الجاي.